حرف شو؟ شد. جر جر. حش تشدي. ليك انا رح جن من ابنك، بتروح بتاخده عند حكيم العيون لانه مش عم يقشع بالمرة، من بعدها بتاخده على المدرسة، بتطلع عند استاذ العربي، بتقول له بده من بكره الصبح يجي يدرسه درس خصوصي بالبيت. العلامات الإعرابية، فهمت؟ رورو رورو ما تجنني، دخيل الله ما تجنني رورو، رح تجننوني، رح تعملوا لي اعصاب نفسي شي نهار، تفهم علي يا امي. ركز معي، العلامات الإعرابية، تفهم علي شي مرة، نفسي تفهم علي شي مرة، رح تجنني. خير يا حب خير، شو في؟ شو صاير معك؟ ما في شيء كثير، الحياة حلوة بتجنن، مفرفدة كثير، أنا ما عندي شيء بحياتي أعمله غير غسل، اكوي، اجلي، مسح، نظف، وعلم ابنك رورو فوق هول كلهم. تمساحة أنا، أنا تمساح بالحياة. شو الحل يعني؟ أنت شو شايف الحل؟ شيل عني شقلة، نهار أنت نهار أنا. يا سلام لم، انت هيدي النغمة ما رح تخلصي منها، كل مرة بتقولي لي نهار انت نهار انا، يا مخلوقة انا بنحت برا، بنحت بفلح بالشركة، بقعد بالشغل كل النهار وبيجي على البيت هون بقعد وجهي بوجه اللابتوب لحتى شو بدك مني لحتى ارحم شبابي. يعني ما في امل؟ لا ما في امل، دبري صارك راسك. مامي شو يعني تنوين النصب ومين نصب على مين؟ تفضل. بالافراح. حرف الباء، يلا اكتب لي هون حرف الباء، هون حبيبي، هون حرف الباء حبيبي، هون حرف الباء. بتعرف تكتب حرف الباء؟ بعرف اكتب لام. لا باء، ها ها، صحن وتحته نقطة، باء، تحته نقطة. شو يا حب؟ حبيبي ابنك ضروري يشوف حكيم عيون، ما عم بيقشع بالمرة. حكيم؟ يا حبيبي يا حبيبي الهضامة، اكتب يا بي اكتب. ذهب الولد إلى المدرسة. اعرب ما تحته خط. ذهب فاعل. برافو. فاعل، فعل، فعل. فعل. فعل، ذهب فعل، راح، ذهب فعل. الولد صبي. ما شاء الله ما شاء الله، شعلة ذكاء. شو صبي؟ فاعل، فاعل، فعل، فاعل. ذهب الولد فعل فاعل. إلى اسم. حرف، حرف شو؟ شد. جر جر. حش تشدي. ليك أنا رح جن من ابنك، بتروح بتاخده عند حكيم العيون لأنه مش عم يقشع بالمرة، من بعدها بتاخده على المدرسة، بتطلع عند أستاذ العربي، بتقول له بده من بكرة الصبح يجي يدرسه درس خصوصي بالبيت. حبيبي خلينا هلأ نشتغل على نظره، بعدين بنشتغل على مخه. لك رح يسقط بالعربي. يا سلام لم، على أساس إنه هو شعلة ذكاء بكل المواد إلا بالعربي، مشينا تخينة. طيب حياتي مش مشكل، هلا بنجيب له استاذ عربي وبنرجع بعدين شوي شوي بنجيب له استاذ رياضيات، استاذ تاريخ، استاذ جغرافيا، استاذ فرنسي. شو؟ يا حب شو عم تعملي فيي؟ والله ارحميني، ارحمي شبابي، كم استاذ بدك تجيبي؟ انا ما بقى لحق مصاريف، انا شو عملتي لي كلية تربية وتعليم انت؟ خلصنا، انا ما بقى فيي، انا رح خلص. قوم بيي، قوم، قوم حبيبي. من هون بيك حبيبي، من هون بيك، من هون. حبيبي تعال بيي، تعال، امهلك حبيبي، تعال. Bye. هون هون bye هون. أمل انسى. لك شو بك؟ تاء هو صحن وفوقه نقطتين، يلا تاء ساء. مامي ما عم بقدر ركز من صوت الموسيقى العالية. وين في موسيقى عالية؟ مش سامعة شي. هلا صار عندك حجة موسيقى عالية؟ وأنا مش عم بقدر ركز من صوت الموسيقى العالية، الأرقام عم بتنطنط قدامي على اللابتوب. بتعرفي شو؟ أنا طالع أحكي معه مرة تانية، بدي فهمه، يا بيقنع يا ما بيقنع، وإذا ما قنع بدي بلغ البوليس. عن جد ناس مسخرة بيحترموا العالم. ايه وأنا كمان برأيي إنك تروح تحكي معه. يلا أمي، أمي لك ما تجنني، ولك أنت إذا بالعربي هيك بكرة بالرياضيات شو بتعمل فيي؟ يلا. Don't worry أنا كثير منيح بالرياضيات. اه والله؟ طيب 3 ضرب 2 6. 2 ضرب 3. ما شاء الله. ما شاء الله شعلة ذكاء مثل بيك. سيل الرياضيات هلا، خلينا بالعربي. لام. يلا رورو يلا. مامي الصوت كتير عالي، وليه بابا هلا تأخر؟ معك حق، بابي كتير تأخر، بس هلا رح أعمل تليفون واحد رح يرجع ركض بابي. سكر دينك. الو؟ ايه مساء الخير. بدي عزبك، بدي بلغ عن شقة مشبوهة.